اشكر ربك على الروتين، لأنه لما يختفي من حياتك رح يصير حلم. كتير أحيان بتحس إنه أيامك متكررة، نفس التفاصيل، نفس الناس، نفس الطقوس، نفس فنجان القهوة ونفس التعب. تصير تقول لحالك معقولة هاي الحياة؟ ما فيها شي جديد؟ بس لحظة، جرب فكر بهدوء. رح تعرف إنه كل هاي التفاصيل اللي عم تشتكي منها اليوم في ناس عم يتمنوها، لأنهم فقدوا الروتين وفقدوا الراحة معه. اتخيل كم سجين أقصى أحلامه إنه يعيش نفس روتينك، بيحلم كل ليلة إنه يصحى ببيته يمشي فيه وهو لابس بيجامته. قديش بيحلم يسمع صوت أمه عم بتصحيه أو عم يحضن ولاده، يطلع على البلكون ويشرب قهوته. وفي مريض نايم بالمشفى كل اللي عم يتمناه إنه يرجع ينام على سريره ويحط راسه على مخدته، يشم ريحة بيته، يحس حاله بأمان بدون أجهزة ووجع وخوف. أما الشخص اللي بتصير معه مشكلة كبيرة وبتكسر روتينه وبتحول حياته لأشلاء، فبتصير أعظم أمنياته إنه يرجع يشرب مشروبه المفضل ببيته قدام فيلمه المشوق بدون مشاكل ووجع راس. من هي الأمثلة وغيرها اللي بتمر معنا بالحياة لازم تخلينا نستوعب إنه الروتين اللي نحنا منشوفه تكرار وممل هو حياة، هو نعمة اسمها الاستقرار، شي اسمه طمأنينة، وهذا الإحساس لحاله ما بينشرى ولا بيتعوض. يا أصدقائي، علمتني الحياة إنه هاللحظات اللي بتفكرها مملة والروتين اليومي اللي بتضوج منه هو نفسه اللي عم يخلق جواتك راحة واستقرار، بس بدون ما تحس. هو نفسه هذا الروتين اللي انت كرهانه عم يحميك من الفوضى، من التشتت، من القلق يلي ماله مهرب. طيب ليش ما بتفكر تعمل تجربة؟ جرب عيش يومك بتركيز، جرب تلاحظ التفاصيل الصغيرة، مثلا الريحة اللي بتسبق فنجان قهوتك، البرد اللطيف اللي بمر من الشباك، الدعسة الأولى بباب البيت، الناس اللي بتشوفهم بالسوق وانت عم تشتري غراضك، أو الابتسامة اللي ما عم بتركز فيها. بس تجرب وتلاحظ هاي التفاصيل رح تكتشف إنه الروتين مو عدوك، على العكس هو مرشد صامت عم يهمس لك كل يوم. وشو بيقلك؟ أنت موجود ولساتك بخير. اللي عندك اليوم هو حلم شخص تاني، لا تستصغره ولا تغفل عنه، على العكس عيشه بكل وعي، لأنه بكرة يمكن يصير ذكرى وتتمنى ترجع تعيشها. أنا نصيحتي اصحى حدا يقول حياتي ما فيها شي جديد أبدا، قول حياتي فيها السلام يلي غيري عم يحلم فيه، لأنه ربنا ما عطاك أيام مملة، عطاك أيام آمنة، بس نحن نسينا نميز بينهم. وأنا بدوري بتمنى تخلوا هاي القناة جزء من روتينكم لنخفف عن بعض عبء الحياة. شوفكن على خير وبأمان الله.